دايرين؟ لاباس عليكم؟ دايرين مع الصحه؟ كلشي مزيان؟ ها انتم الاخوان، تبارك الله ما شاء الله، الموسم ديال الزيتون ها هو خير، تبارك الله موجود. ها انتم، والثمن راه ماشي غالي، 5 دراهم الكيلو. ها هو تبارك الله ما شاء الله، الخيرات ديال الله. طلبوا من الله يعطينا غير شوية ديال الشتاء، ناقصو غير شي شوية ديال الشتاء. نتوما ما شاء الله خرقيق شي شويه، ولكن راه فيه الزيت، تبارك الله ما شاء الله. نتوما ها شتي خرقيق، ان شاء الله الا طاح شوية ديال الشتاء غادي يكون العام زين ان شاء الله. نتوما الاخوان. نتوما تشوفوا تبارك الله ما شاء الله، هادي واحد الفيلا. نتوما الاخوان، انا غادا نشرب واحد العين. نتوما تشوفوا معايا تبارك الله ما شاء الله، des villas هي غا في الجبال والخلا، كاين والو، ولكن الناس كتقلب على الهدوء وال calme. ها العين حنا وصلنا ليها. ولا عندك يكون شي كلب هنايا. نتوما ها الفيلا، باب الفيلا، المدخل ديال الفيلا. بغيت نوريكم واحد الديكور. شوفوا عندك يخرج. فيلات مدام الحاج. الناس اللي عندها الاراضي وهذا، هانتوما شوفوا. ولي ولي ما جيت نشرب من هاد العين لقيتها شفات، لا حول ولا قوة الا بالله. تي كانت تبارك الله ما شاء الله كي كانت، شوفوا كي دايرين، ولكن ماشي شفات راسها. جاو صحاب الفيرما هما اللي سبوه، حفروا فوق منها وحيدوا ديك الماء باش يديروه للفيرما، تيستخدموه للزيتون. هانتوما الاخوان تبارك الله ما شاء الله، الخير ديال الزيتون تبارك الله، ولكن طلبوا معنا ربي يرحمنا بشوية ديال الشتاء. هانتوما شوف خاصو شوية ديال الشتاء ان شاء الله، يا ربي يا ربي ترحمنا، والخير موجود الحمد لله. هانتوما تبارك الله ما شاء الله. مالكي هانتوما، ها هي ها هي ها هي قطيطه. شنو تاكلي؟ واخ. هانتوما يا الاخوان ما شاء الله. سكتينا صاحبتي، سكتينا. الخير ديال ربي. ها هما تبارك الله ما شاء الله. شوفوا واش فيه الزيت، كيديروا له هكا. تبارك الله راه فيه، ولكن الا طاحت الشتا غادي يطلع مزيان، يكون مزيان. والخير راه موجود، نطلبوا ربي يرحمنا بشوية ديال الشتا وصافي. شوفوا هادو تبارك الله ما شاء الله. دابا الزيتون وقيله حاليا واصل 7 دراهم، 7 دراهم. ولكن راه الله يحسن العوان، راه الخدام غالي، السقاط غالي، راه المصاريف ماشي تبعد 7 دراهم راه يتخلع الانسان. راه العام اللي فات راه وصل ل 20 درهم. تبارك الله ما شاء الله. ولكن واخا رقيق راه فيه الزيت. ها الشجيرات الاخرين ها الشجيرات الاخرين تبارك الله ما شاء الله، مع راه عاليين. والمهم طلبوا ربي يرحمنا بشوية ديال الشتاء، وهذا ما كان. الزيتون، ها الزيتون الخير موجود تبارك الله ما شاء الله. ها الشجر ديال الزيتون تبارك الله ما شاء الله، والخير كاين. طلبوا لنا غير الشتاء ويكمل ربي بالخير. شحال ما كانت الشتاء شحال ما غادي يكون الزيتون مزيان وينقص الثمن.